السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة. اليوم ان شاء الله نحضر معكم واحد حلوة بريستيج بالكاوكاو بدون فرن، تكون سهلة في التحضير ديالها ولذيذة في المذاق. وتنشكركم على التشجيعات المستمرة والتفاعل ديالكم في الفيديو اللي فات ديال الصابلي، نشكركم بزاف. وندوزو الطريقة والمقادير وفرجة ممتعة. بسم الله. نبداو المقادير. نحتاجو كيلو الكاوكاو. اختصاص الكاوكاو هذا تقريبا ندير 80 حبه. احتاجيت كيلو الكاوكاو، 900 غرام ديال الشوكولات كالا، هذه احسن نوعيه تستخدم الحلوى. عندي نكهه الليمون تجي لذيذه في هذه الحلوى هذه. عندي نص علبه تقريبا ديال نستلي كراميل، وعندي المزهر القياس اللي غادي يجمع لي الحشوه، وعندي بسكوي استعملت دوراده هذا النوع هذا تيعطي مذاق لذيذ، علبه ومعلقه كبيره نوزع على هذا الكيلو ديال الكاوكاو ديال الزبده خاصه بالعلب. الحاجه غادي نبداو بها، ندخلوا الكاوكاو الفران يتصهد. الكاوكاو دخلته الفران يتصهد، ندوب الشوكولات شحال من واحد سولني على طريقه ديال تذوب الشوكولات. عادي تندير الشوكولات ما تنزيد ليه حتى شي اضافات، تنديرو في حمام مريم كما تيبان لكم. الشوكولات دابا درت وتيذوب. استعملت هاد الليمون هادو تيكون على هاد الشكل تقريبا. هاد الليمون ما تيدخلوش الفران، خاصين غير بالحلويات البارده. ذوبت الشوكولات ونوزعو على المول كامل الليمون. انتما تشوفوا الطريقه كيفاش غادي ندير. غندير القياس هكا بالمعلقه ونبقى نحاول نطلع الجوانب قبل ما يجمد معايا الشوكولات. الغرض عندي خصني ندير واحد طبقه الشوكولات وتا في الجوانب باش من ندير الحشوه الوسط، ونزيد على طبقه الشوكولات من الفوق ما تبقاش باينه، تتجي ملبسه كامله بالشوكولات. نستمر انا على نفس الكيفيه تنكمل القياس الشوكولات اللي عندي. كما شفتوا ضروري تنبقى نطلعوا على الجوانب قبل ما يجمد معايا الشوكولات. الشوكولات استعملت نوعيه كالا كما وريتكم في الاول، ما تنزيد لها حتى شي اضافات. ندوبها في حمام مريم على نار مهيله دا غير تذوب تكون لذيذه في المذاق. من بعد ما كملت الشوكولات خليته غير في مكان بارد تجمد معايا. دابا الكاوكاو الجهد عالي تصهد، ما عندناش الغرض يتحمر، غير القياس اللي يولي تفسخ معنا القشرم ديالو صافي نخرجوه من الفران. انا حاولت نحيد القشرم ديالو كامل الكاوكاو وزولت منه القشور وخليت شي حبات فيهم القشور تيعطيو مذاق لكم، تيعطيو مذاق لذيذ. وغادي نطحنو دابا مع قطعه البسكوي. شفتوا هذا هو الشكل ديالو من بعد ما طحنته. غادي نضيف باقي المقادير. عندي الكاوكاو اللي طحنته مع البسكوي، درت الراس معلقه ديال النكهه مثل البرتقال، درت 2 معالق ديال نستلي كراميل، درت الراس المعلقه ديال الزبده. المهم نبقى نحاول نوزع هاد المقادير على كميه الكاوكاو اللي عندي كامل. جمعت هنايا بالمزهر، غنبقى ندير كميه بكميه حيت اللي خلطت الكيلو الكاوكاو ديالي كامل ينشف معايا. غنحاول ندير كميه تنكملها ونزيد الكميه الاخرى عاوتاني. من بعد ما قديت الحشوه نحاول نحطها هكا في الليمون بعد ما نجمد معايا الشوكولات. تقريبا ما تياخذش ليا وقت طويل دا غير تيجمد. ونحاول ندير القياس ديال الحشوه نوزع على المول كامل. ونكمل انا الكميه اللي عندي ديال تقريبا 32 حبه. كل مول فيه 16 وحده. حاولت ندير 2 ليمون، عاونوني تا غير كملت.
نحاول نبقى نوزع هكا تنكمل القياس اللي عندي الحشوه الاولى وندخل هذا يجمد ونعاود ندير عاوتاني الحشوه الثانيه. طريقه سهله وهاد الحلوه تتجي لذيذه صراحه، تتحضر في وقت قصير. يعني نديرو الكاوكاو يتحمر في الفرن، ماشي يتحمر بزاف يتصهد لينا، ونخرجوه ونديرو الشوكولاته يذوب. في الوقت اللي تيتحمر نديرو الشوكولاته يذوب، نوزعو الشوكولاته في ليمون يجمد معانا الوقيته اللي تنديرو الحشوه صافي نوزعوها هكا باش تكون لذيذه. اللي بغينا نحضروها يجيو عندنا مثلا الضياف في العشيه داغي نحضروها داغي تتوجد، ما تحتاج لا فران لا طابع لا مرشم لا والو. نتمنى تجربوها. اي واحد صراحه تقاد الحلوه طلب مني المقادير، لذلك قررت نبارطاجيها كفيديو باش يستافد كل شيء وتكون طريقه موضحه احسن. بعد ما كملت الحشوه كامله ذوبت الشوكولات. سندوب الشوكولات مرحله بمرحله القياس اللي نحتاج، باش حيت نبقى نعاود نسخنو مرات عديده تيخسر معنا الشوكولات الابيض، تيكون حساس في التذويب ديالو عكس الشوكولات الاسود. المهم تنضيف قياس راس المعلقه، القياس اللي يغطي ليا غير هذيك الاوفال ديالنا، داك الشكل البيضاوي القياس اللي يغطيه لينا صافي. نكمل هاد المول الاول كما قلت لكم اللي فيه 16 وحده، ندخلو يجمد معانا وعاد نكمل المول الثاني. من بعد ما كملت المول الاول دخلت المجمد وندخل دابا المول الثاني. داغي تتجمد معنا تقريبا 2 دقائق. نحاول نديمو ليها من المول. تشوفوا الشكل ديالها كيفاش جا، كيجي واحد الشكل راقي اول كيفاش جا، وداك نوعيه كالا تعطي واحد اللمعان. نحاول نديمو ليها كامله ونتلاقاو ان شاء الله باش نزينوها. الحلوى تصلح في جميع المناسبات ولا كهديه. صايبوها هكا ونديروها في شي بواط ونديوها معانا. ندوزو دابا للتزيين. عندي دائما تنزين بالناباج والكليكوز والنكهه. بما انني درت نكهه الليمون في الحشوه حاولت نديرها حتى منين بغي نزين. درت معلقه الكليكوز ومعلقه الناباج والراس المعلقه ديال النكهه ونخلطهم هكا عيب المعلقه كما شفتوا عندي هنايا رقيق. بالنسبه للتزيين اختاريت هكا وريدات في الزرق والبيض. انا بديت نزينهم الشكل ديالهم كيفاش جا. تيكونوا تيتباع عند المحلات الخاصين بالحلويات، يمكن لكم تعوضوهم بالعقيق الفضي ولا اي شكل بغيتو. انا عجبني هذا الشكل، جا شكل راقي وزوين. المهم تنديروا شويه الجليكوز والناباج والنكهه في الجزء العلوي ديال الحلوه ديالنا وتنديروا الوريدات. شويه الزينه وموضح كله في الفيديو. نستمر تنكمل الكميه الاولى اللي عندي ان شاء الله غنشوفوها منين نكملها.
كملت الزين ديال الجزء الاول ديال الحلوه ديالنا. هذا هو الشكل. من بعد الوقيته اللي كملت زين المول الثاني كان جمد معايا، نحاول نخرجو ونزينو حتى هو، ونعاود ندير عاوتاني طبقه الشوكولات نخليها تجمد ونقاد الحشوه. نبقى تنكمل كميه الكاوكاو اللي عندي كامله والشوكولات. تقريبا هاد كيلو الكاوكاو هز ليا 920 غرام ديال الشوكولات الابيض. غنحاول كما تشوفوا لابا ليا شي زوائد ديال الشوكولات نحيدهم. هذا هو الشكل النهائي ديال الحلوه ديال الكاوكاو والشوكولات كي جات. هذا هو الشكل ديالها. نتمنى يعجبكم الفيديو تستافدوا منه، ولا عجبتكم الوصفه حاولوا توصلوا لاكبر عدد من اللايكات. وصلنا لنهايه الفيديو، الى اللقاء في وصفه اخرى ان شاء الله.